السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ جيت نشارك معكم شنو خديت من Temu او شنو ربحت. نوريكم هنا شنو ربحت بالحاجه. المهم ها هو ال pack، انا déjà حليته، ها هو. غادي نوريكم بالحاجه. المهم انا قبل ما نبدا، كاين بزاف الاخوات قال لك بلا نصبوا عليهم وهاد داو لهم الفلوس. المهم انا ال compte باش خديت هادشي ماشي بال compte ديال البنكه وما دايراش، دايرة غير Postepay. بالنسبة للناس اللي في ايطاليا دايرة غير Postepay. الناس اللي خارجين ايطاليا ممكن يستعملوا PayPal. دايرة غير Postepay كي قلت لكم، وغير كنعبئها وتندير بها ال shopping كيف ما بغيت، ومني تنسالي منها تنبلوكيها، يعني اي حاجة اونلاين ما كدوش، هذه بين قوسين. كي قلت لكم يكونوا عندكم les comptes يعني زايدين، ما يكونوش les comptes، ما تخدموش ب les comptes ديال البنكه ولا ديال اي حاجه، بوسطه ولا كيف ما كانت، ما تخدموش بها. من الاحسن تخدموا ب les comptes يعني حاطينهم هكا في التليفون، حيت في اي تليفون تقدروا تحلوا شحال من compte ماشي غير واحد. المهم نبدا معاكم. بالنسبة للناس، حيت بزاف البنات قالوا لي الا جاتك شي حاجة شاركيها معانا، الناس ديال الفيسبوك راه. المهم خديتها، المهم انا خديت غير عشوائي حيت ما كنتش عارفه بلي هادشي بصح نيت غادي ناخذ هاد الحويجات هادو. خديتهم غير عشوائيا، ما كنت صحاب راسي غادي يجيوني، من كنت خيرت حسن في شي حوايج حسن. المهم دي فرزق كي كتجيكم كي كنقولوا. هذا واحد التيشيرت، هما les tailles ديالهم عندهم وافين، وهكا هذا بحال الشورت كنت خديتهم لبنتي ساعة كبارين، عندهم داكشي وافي. هادي خديتها لولدي، راه الحوايج خديتهم كحلين. الثوب ديالهم راه ماشي قطن 100%، شفتوا يعني فيه البوليستير. هادي غتجي قد ولدي، راه خديتها صغيرة mais يلا غتجي حيت الحوايج ديالهم وافين. وهذا التيشيرت حتى هو كبير، هو خديناه كبير. هذا الثوب ديالو زوين صراحة عجبني. شوف هادي راه taille L، شو قداش كتبان XL، يعني اللي بغى ياخذ من هذا الموقع ياخذ taille صغار. الثوب ديالها هذا زوين عجبني ثوبو. هادي لبسه واحدة اخرى كنت خديتها لبنتي حتى هي شوية وافيه، يعني ماشي مشكل، احسن من الصغير، حاجة وافيه احسن من الصغير. المهم ما قلتش لكم، المهم انا ربحت 40 اورو، وباش نكمل 60 اورو زدت 20 اورو، يعني بحال تقولي هادشي اللي خديت اللي هما عطاوني فيهم 40 اورو، يعني بحال انا خلصته ب 20 اورو نص الثمن. شوفوا هذا راه ماشي بحال الخضيضر كيبان، هو في الاصل ماشي صفر هكا كيف ما كيبان في الفيديو، حتى هو توبو زوين هذا. وكاين الشورت ديالو، هادو البيسات ديال الصغيرة ديال الاولى. هذه لبسه واحدة اخرى بصراحة حمقاتني فنه. شوفوا هذه خيط، المهم انا هادشي déjà راني شفتو قلبتو، انا دابا كنشارك. ما يمكنش يجي ال pack وما نحلوش دغيا، ضروري خصني نحلو. هذا كانت لابسه الشورت ديالو بنتي. المهم انا غنمشي نجيب لكم الشورت ديالها ونرجع. غير بديت كنحل وبنتي بدات كتلبس. المهم هادي الشورت وديالها صراحة زوينين. وخديت ثاني، المهم بالنسبة لبنتي الصغيرة خديت هاد التوشيه هادي ديال العومان، المهم بلاستيك ممكن يتقطع. طريقات هادي. هذه ديال الحسانه ما حليتهاش، هذه ما عرفتش كيف دايرة. بغا هكا يحسن لوليداتو في الدار باش ما يرونش الدنيا. كتحل ما عرفتش كيفاش كتحل. نحلهم هكا من هنا تتحشى الراس، داك الزغب كامل كيطيح هنا ما يرونش لك الدنيا. وخديت معاها واحد ماكينة الحسانه كيقولوا بانها زوينة. انا شفت عند صاحبتي، غنشوفوا، شفت عند صاحبتي قلت ناخذها. قالت لك كتغازي مزيان الشعر. شفتوا كي دايرة كتشارجا، يعني ما غاديش يبقى داك الفيل وتابعك معها، كتشارجيها USB. وهادو الريوس ديالها جوج، ومعاها واحد الشيته، عرفتي فين الضرسه ديال بنتي، واحد الشيته باش كتنقيها. والله وليت كلشي بقاو غير هادو. المهم كي قلت لكم انا هادشي راه خديتو عشوائي، ما فكرتش، ما وكنت عارفه هادشي غيجيني كنت خيرت احسن. المهم هادو كنت كملت بيهم الحساب، وما واحد تويشيه اخرى انا غنوريها لكم، بس نمشي نقلب عليها. ها هي ديك الشيته حتى هي اللي قلت لكم. وهادي هادو ديال الريحة، مثلا عندك شي ريحه ماركة مزيانه وما تتبغيش تهزيها، مثلا تكوني مسافرة ولا خارجه في هزه sac صغير ما تتبغيش تهزيها كاملة. انا خديت عندي واحد الريحة قرعتها كبيرة وكتعجبني بزاف، ملي كنهزها كنخاف غير تخسر ليا ديك الريحة ديال الصباط، ما عقلتش على سميتها، Gold شي حاجة. المهم هذا هكا كديري فيها وكتشارجيها، كتعمريها وكتهزيها معاك ال sac. وهذه كي قلت لكم ديك الشيته ديال الماكينة. وهادو قديت بهم الحساب باش نكمل ديك 60 اورو. هادو كيتحطوا في الدوش هكا، ديري فيهم هادو عواد الودنين، تولي تجبدي من هنايا. وهادو ديال هادي ديال القطن، هذاك القطن المدور اللي كتمسحي بيه وجهك. كانوا حاطين حتى ديال العود، صراحة ما عرفتش علاش خديت هادوك بلاستيك. المهم كسبت ونفس الثمن. كاين هادوك اللي عود من هنايا، ما عرفتش واش عود ولا بلاستيك، المهم الشكل ديالو كيبان عود. المهم كانوا كيبانوا ليا كبارين، mais هي صغيرة معليش. هكا يتحطوا في الدوش transparent، كيعجبوني انايا، كيعجبني اي حاجة تكون هكا transparent. المهم هادشي اللي كان، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا شي حاجة من هذا الفيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.